المريضة بتقول لي خلي بالك من أولادي، أولادي تستعجلش، أولادي في إيدك. دكتور، شو نوعية الأخطاء اللي بتصير في هذا النوع من المراكز؟ مش مسموح بأخطاء. تحملت هاي الصدمة لأنه هدول ال3 أجنة ملهاش غيرهم. كيف استشهد ابنها هدول كمان يستشهد. مش مألوف إنه حدا يحكي استشهد الجنين. التوتر بيقلل جدا فرص النجاح. لو كل الناس اللي عملوا IVF أطفال أنابيب فحصوا أبنائهم، أعتقد حيتوجد ناس مختلطة. إنه هيك بتتمنى، يعني تخيل الواحد لو نوصل تكون تلفت ال الأجنة اللي موجودة كلها ولا تكون انسرقت. يكون في ناس عندهم سرطان بنسحب لهم عدد كويس من الحيوانات المنوية ونجمدها. في أوكرانيا وقفوا الحرب عشانهم في منطقة معينة، جابوا سيارات إسعاف نقلت كل الأجنة المجمدة، وفعلا سكرنا الحضانة هذه، خصصناها لإلهم 4-5 أيام مغلقة بالقفل، هو بس اللي بيفتح القفل. هل في إشي كان ممكن تعملوه عشان تحموا الأجنة؟ أنا لما طلعت من بيتي طلعنا بالأواعي اللي علينا، فهل مثلا مفروض يعني كنت أخذ معي التنكات هذه؟ السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي بهاء الدين يوسف الغلاييني، رئيس مركز البسمة ومستشفى العودة ومستشفى الذخر المريض في قطاع غزة. والحقيقة أنه أنا ساعدت ببرنامج تقارب مع الأخ أحمد، وخصوصا أنه الحقيقة أنه يبدو يعني أنه طلع، والأسئلة كان فيها عمق إلى حد يعني لطيف، وبالتالي كان ساعدت بالأسئلة وساعدت بالإجابات. أسعدني الأسئلة وأسعدني إجاباتها مع الأخ أحمد في برنامج تقارب. شكرا لكم جميعا. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم الدكتور بهاء الغلاييني. في حوارنا لليوم رح نحكي عن جانب آخر من جوانب الإبادة. تحت القتل الكبير وآلاف الناس اللي انقتلت، كمان انقتلت أجنة وانقتلت محاولات زرع أمل ومحاولات زرع فعليا للأرواح في مركز بسمة للإخصاب وأطفال الأنابيب، والمركز اللي نظيره في مناطق الضفة الغربية مركز رزان. المراكز هذه عادة في سياقنا الفلسطيني بنحكى عنها أكثر أو تبرز في الإعلام بسياق الحديث عن النطف المهربة من السجن، ولكن بذات الفكرة وبذات المعاني وبذات المجاز وبذات الأفكار برضو بتحمل هذه المراكز أو مركز بسمة تحديدا بسياق قطاع غزة بيحمل الكثير من الأمل وبيزرع الكثير من الأرواح. وذات المعاني اللي بنشوفها بالنسبة للأسرى بنشوفها فعليا على وجوه عائلات غزة لما بتنجح محاولة زرع. المركز فعليا في حرب مع بداية الإبادة بناء على التقديرات المنشورة كان في ما يقارب 4000 جنين مجمد، وكان في 1000 عينة حيوان منوي وبويضة داخل المركز. تم تدميرهم مثل ما تم تدمير كل شيء في قطاع غزة. الدكتور بهاء في سياق مقابلات أخرى لا يستطيع الجزم وفق قوله بأنه الاحتلال استهدف مركز بسمة عن عمد لقتل الأرواح اللي فيه، رغم تواصلهم مع جهات دولية وجهات كثيرة في محاولة لحماية هذا المركز، ولكن يقول أنه 99.9% أو ما يقارب من هذه النسبة الاحتلال تعمد في قتل مركز بسمة وقتل هذه محاولات زرع الأمل في المركز. احنا لما بنحكي عن 4000 وعن 1000 بنحكي عن ما يقارب 5000 عائلة اليوم حزينين قتل عندها الأمل في وجود طفل عندها في عائلتها. قبل ما نبلش بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم معي أفكاركم، مواضيعكم، مقترحاتكم، ملاحظاتكم، توصياتكم، وتحديدا مقترحات الأسئلة، الأفكار والضيوف. وشكرا على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع والتفاعل مع هذا المحتوى وإرساله لكل حدا ممكن يكون مهتم فيه.
وشكرا دائما لكل من يستثمر في محتوى تقارب يساهم في استمراره ويساهم في تطويره من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك بنبدأ. تمام، وهلا بدي يسجل. شكرا جزيلا، أنا غلبتك معي. لا ولا يهمك. بس بالعادة هاي التفاصيل التقنية بس عشان نحرص قدر الإمكان على أفضل جودة وأفضل صورة يعني للحوار. اوكي، ان يعطيك شاء ألف الله. عافية. دكتور، قديش الله إلك أنت يعافيك. برا غزة؟ انا الي من شهر 11، يعني سنة وشهرين او سنة 3. وشهرين. من تاني شهر في الحرب. مع الوقت التخبطات بتزيد ولا بتقل؟ تخبطات ال أفكار العامة. آه، يعني بتزيد نقدر نقول. بتزيد. مم. وأنا كيف فهمت منك إنه أنت هلأ شغال، يعني كنت بتحكي لي عندك عيادات، سوري، عندك عندي عمليات. آه عمليات نادرة جدا. يعني المرضى اللي كانوا يعني في غزة تبعوني، في بعضهم اجوا على مصر، فكل شهرين 3 واحدة بتكلم بتقول بدي استشارة، يعني يعتبر إشي نادر، نادر جدا. فأنا يوم الأحد عندي عملية، هي تقريبا هي تاني عملية من يوم ما طلعت من غزة. مم. مم. آه مم. يعني كل 6 شهور عملية. واو، الله يعطيك العافية. أنت لما كتبت لي هذيك المرة أو لما حكيت لي إنه عندك عملية، قلت أول إشي بدي أسألك عنه هذا، إنه أنت صرت فعليا هلا عم تبني استقرار أو حياة مستقرة برا أكثر أو لسه؟ لا لا، ما فيش نية إني أعمل حياة مستقرة، بس دايما كان عندي أصلا قبل الحرب كان عندي نية إني أفتح فرع في مصر. امم امم آه فبيكون إشي فرعي. فهذا إجا وقته هلا. طيب دكتور، إحنا مم. بالعادة بنترك الضيف يعرف نفسه كما يحب، يعني خليط من التعريفات الرسمية وغير الرسمية، المهنية وغير المهنية. ف مم. تفضل، أترك لك المايك معك، تفضل. أنا اسمي بهاء الدين يوسف الغلايني. آه مواليد مصر. أسرتي يعني من غزة، أو حتى من يافا، ويعني هاجرنا من يافا لمصر في سنة 50 تقريبا. وأنا مواليد 50 حقيقة، عند الوصول عندما وصلوا من غزة أو من فلسطين. كان ميلادي في سنة 50 1950. ودرست كل دراستي في مصر، الابتدائية والثانوية والجامعة. آه، في الجامعة كان كلية الطب جامعة عين شمس، بكالوريوس طب وجراحة. وبعد كده انتقلت فترة بسيطة في السعودية، ثم إلى آه، بريطانيا. هناك عملت تخصص في النساء والولادة. ثم كان نصيبي إني أرجع لغزة بحكم إن زوجتي من غزة وأهلها في غزة، فعملت لم شمل واستقريت في غزة من سنة 90 تقريبا. من سنة 90 عملت أسست مستشفيتين ومركز طبي. المستشفيتين هي مستشفى أصدقاء المريض ثم مستشفى العودة. هذول أنا أسستهم لجمعيات خيرية، وكنت يعني رئيس أقسام النساء والولادة في المستشفيتين. ثم بعد كده عملت مركز البسمة للإخصاب اللي هو في سنة 97. آه، وهذا يعني آخر شيء كان ك يعني صار له حوالي 25 سنة أو أكتر. وهذا المركز يعني مركز كبير ومعروف في غزة، وحاليا بننتظر العودة إن شاء الله. على خير، على خير إن شاء الله. إن دكتور، شاء أنت الله. قصتك كيف بلشت مع فلسطين؟ أنت إذا بدي أرجع لأول مشاهد بالعلاقة مع فلسطين، من النشأة، من الطفولة. من الطفولة، إحنا طبعا فلسطينيين عايشين في مصر.
يعني نشأت في مصر، طفولتي في مصر. فكانت الحقيقة علاقتنا بفلسطين يعني مش هالقد كبيرة، مش هالقد يعني قوية. آآ لأنه كانت المنطقة اللي إحنا ساكنين فيها كلها مصريين، المدارس مصرية، ال ال الأصدقاء والمعارف والجيران كله مصريين، ويعني الجو العام كان مش جو يعني سياسي كتير. فلذلك الأمور الوطنية والسياسية هذه ما كانتش يعني ماخدة حيز كبير من حياتي. أمّا لمّا دخلت كلية الطب، في الكلية كان في زملا جايين من فلسطين، سواء من الضفة أو من غزة، وبدأت في الحالة هذه علاقتي تقوى أو تتوسّع مع ال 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 مع الوطن. إمم. ف وحتى يعني طبعًا في الفترة هذه اتعرّفت على زوجتي اللي هي اتزوجتها واللي بعد كده آآ هي من غزة، واللي بعد كده عملت لَم شمل إلي، إمم. ورجعت من خلالها على فلسطين. نعم. أنتم إمتى لمّا الشمل تاعكم صار، أي سنة؟ لَم الشمل كان سنة 90. آه، آه. لأنه أنا قعدت في بريطانيا من ال80 لل90. هي نعم. هذا الوقت فعليًا اللي كتير ناس عملت لَم شمل فيه، بس كسبتها العُمر. صحيح، صحيح. صحيح؟ بسنين يمكن النُص نعم. الأول من التسعينات؟ تقدر تقول النُص الأول أكيد. صح. أوكي. وبقية إمم. العيلة دكتور ما بعدك نشأت في غزة؟ يعني إخوتي ووالدي لأ عيلتك أنت هلّأ أبنائك. في غزة. آه. آآ يعني تقدر تقول أول طفل انولد في السعودية. تمام. التاني والتالت الت أو التانية انولدت تقدر تقول في بريطانيا، والتالتة في غزة، و والرابع والخامس في غزة. إمم. خلّي لك إياهم يا رب. يا رب جميعًا. دكتور بدي أسألك أول إشي على سؤال الإخصاب، مراكز الإخصاب عمومًا. نعم. في إشي رح نحكي فيه على مركز بسمة شو صار فيه، بس بدي أرجع لأصلًا فكرة مراكز الإخصاب بحد ذاتها. مجرد التفكير فيها تحت مستوى إنه هي بتصنع أمل وبتقدم أرواح وبتعطي العائلات أمل وهيك، في نقاشات بتكون جدلية أحيانًا فيها. أنت أسست أو بلشت الفكرة بال96 كيف أنا شُفت في حالة مركز البسمة، وبال97 اتأسس، صح؟ صحيح. في هذاك الوقت مراكز الإخصاب عمومًا كانت يعني أنت أو مركز البسمة كان من أوائل المراكز، كانت الفكرة ناضجة على مستوى المنطقة والّا كانت يعني فكرة حديثة أو فكرة already موجودة؟ شوف حضرتك يعني أنا من حظي إني اشتغلت وأنا في بريطانيا، قضيت سنة مع واحد يعني pioneer اسمه باتريك ستيبتو. هذا باتريك ستيبتو هو وزميله اسمه روبرت إدوارد، هُم الاتنين هُم اللي ابتكروا تقنية أطفال الأنابيب في كامبريدج، وهُم يعني اللي أدخلوها على العالم كلّه. فكان هذا باتريك ستيبتو يعني رجل مشهور جدًا، يعني ممكن على الجوجل تقرا عنه. أخد حتى وسام الفارس من الملكة. فاشتغلت معاه سنة، فأخدت الحقيقة التخصص هذا أو الفرع هذا من المنبع الأصلي إمم. اللي هو باتريك ستيبتو. هذا أي هذا كان سنين؟ هذا في الثمانينات. أوكي. هو يعني بدوها في تقريبًا 79 لمّا كانوا بيشتغلوا في مستشفيات وزارة الصحة هُم الاتنين. ثم بعد كده عملوا مستشفى خاص اسمها بورن هول كلينيك في كامبريدج. فأنا التحقت بيهم في بورن هول لمّا تركوا وزارة الصحة وراحوا عملوا إشي خاص، ونشروا الوضع، وكان المرضى ييجيهم من أمريكا ومن أستراليا ومن أوروبا ومن البلاد العربية.
فبعد كده لمّا خلصت الtraining تبعي ببريطانيا، من أول ما وصلت على غزة وأنا بافكّر إني كيف أعمل الشغل هذا في غزة. آآ فيعني أنا وصلت مثلًا على غزة في ال90 أواخر 89 أوائل 90، رجعت تاني على بريطانيا في 92 تمهيدًا لموضوع إنشاء المركز. و ففي ال96 بديت يعني الإجراءات العملية، من تجهيز مكان لشراء معدات. فكان الحقيقة في فلسطين يعني مركز في رام الله، لأ يا ربي في نابلس، رزان. ومركز رزان بالضبط، إمم. ومركزنا إحنا في غزة. بس كان في معانا مركز تاني، يعني في غزة بدينا مركزين مع سوا، أنا ومركز تاني. و بس من فضل ربنا مركزنا يعني سبق كل المراكز، هم 9. فإحنا مركزنا بيغطي تقريبًا 50% من الmarket تبع غزة. طب 9 مراكز في عموم الضفة الغربية وغزة قصدك؟ لأ، لا، لأ، في غزة 9. في غزة بس 9. نعم. وأنت بتحكي 96 97 كان البسمة أول واحد. البسمة معانا مركز تاني شوية صغير، ويعني طبعًا الحمد لله إحنا سبقناه في الإمكانيات وفي الإعدادات وفي الخدمات وفي التحضيرات في عملية أي تطوير، أي إشي جديد يعني كنا ندخله، بحيث إنه صرنا إحنا يعني مركز reference، يعني المراكز التانية بتحول لنا الحالات الصعبة. أوكي. ال بتح نعم. هلأ أنت عم تحكي على الإمكانيات والتحضير والتجهيز، في حينها كان إشي صعب؟ البداية إمم. البداية أنا يعني عشان أبدأ آآ إجى عندي استدعيت أو عملت دعوة لفريق بريطاني مرتين إجوا. تمام. آسف، مرّة واحدة الفريق البريطاني، ومرّتين إجا فريق مصري، ومن خلال ال3 زيارات هذه اتأسس المركز وانطلق. طيب والمواكبة، لمّا أنت بتحكي كمان المواكبة على مدار السنين، هذا المستوى في تطوير دائم؟ بالضبط، هذا من بعد 99 بدينا ندخّل أحدث أشياء، من تجميد أجنة لأمور التشخيص الوراثي للأجنة، للخزعة، بناخد خزعة من الأجنة ونشخص إذا في أمراض وراثية وتُعزل وترجع الأجنة السليمة. يعني إحنا عندنا شوف مركز أطفال الأنابيب، العمود تبعه مختبرين، إلى جانب الجانب الإكلينيكي في مختبرين، مختبر الأجنة ومختبر الوراثة. هلأ كل المراكز اللي موجودة في قطاع غزة كان عندها بس مختبر أجنة، إحنا كنا نعمل الاتنين، مختبر الأجنة مختبر الوراثة، بحيث إنه أنت تطلّع ال ال الأجنة اللي هي الممتازة اللي ما عندهاش أمراض وراثية. أوكي. طيب من ناحية تانية المجتمع كيف استقبل الفكرة في حينها؟ في البداية كانت مش سهلة، في البداية كان في آآ تساؤلات كتيرة عن هل هي شرعية والّا غير شرعية الخطوة هذه؟ هل في أمور مثلًا غير سليمة، فإحنا طبعًا كنا دايمًا نرجع للجان الإفتاء. فلمّا نرجع للجان الإفتاء وناخد منهم مثلًا رسالة أو قرار، كنا الأمور هذه نعرضها على الناس اللي بيبقوا محتارين، نورّيهم القرار الفتوى الموجودة باستمرار، فهذا كان يساعد. طبعًا بس الإشي الأكتر اللي كان يعني عمل يعني صعوبة عند المرضى أكتر، اللي هو موضوع ترجيح الجنس. فترجيح الجنس هذا برضه أخد وقت إنه لجان الإفتاء تقتنع بيه، وبالتالي يقنعوا الجمهور
بفكرة ترجيح الجنس. هلا بس ترجيح الجنس بعتقد إشي حديث يعني كتير مقارنة ببداية القصة. صحيح، ترجيح الجنس يعني إحنا بادئين من حوالي 26 سنة، ترجيح الجنس نقدر نقول 12 13 سنة. طيب دكتور آه. معلش بتستحضر لنا النقاشات اللي كانت موجودة في المجتمع في حينها في البداية؟ يعني شو كانت تحفظات الناس، شو كانت وجهات النظر المجتمع، رجال الدين؟ آه، هو كان السؤال الرئيسي إنه هل عملية الإخصاب خارج الجسم تتوافق مع الشرع أم لا تتوافق؟ هذا السؤال الرئيسي. فكان دايما رد اللجان إنها يعني بعد طبعا يعني ما بحثوا كتير، وبعد ما كمان صار في تواصل مع لجان الإفتاء خارج غزة، فكان الرد إنه طالما إنه الحمل المنوي النطفة تبعت الرجل والبويضة من الزوج والزوجة، هاي نمرة واحد، تمام، هاي أول شرط. تاني شرط إنه يكون المركز آه ثقة لدى المجتمع، مم. مش مركز يعني كده يعني مجهول اللي بيديره والقائمين عليه. نمرة اثنين. نمرة ثلاثة إن وجود شهود، عملية التلقيح لازم تتم بشهود، يعني الأخصائي اللي بيلقح البويضة والأجنة والنطفة لازم يكون في شاهد يشهد إنه ال ال هذول زوجين. شاهد خارجي من خارج المركز؟ لا، موظف تاني اه. يوقع، الاثنين بيوقعوا إنه الاثنين الموظفين الاثنين بيشهدوا إنه النطفة بتاعت الرجل والبويضة بتاعت زوجته. طيب قديش أخذكم وقت فعليا لحسيت المجتمع نضجت الفكرة عنده وبلش يتوجه لكم؟ يعني أخذ، لا هو التوجه الناس بدأت تتوجه من البداية، بس كانت أعداد قليلة طبعا. قبل ما الفكرة بدأت يعني تستوعب عند الجمهور أخذت حوالي يمكن 6 7 سنين، لما بدأ الناس ما يعني خلص انعرف إلهم عامة إنه هذا الموضوع بإذن الله شرعي. احنا بنحكي يمكن بداية الألفينات، يعني لسه حتى خلال آه الانتفاضة. بتذكر واحنا صغار كان في نقاشات اللي هو في دكتور في نابلس روحوا شوفوه مختلف، او في قصة تانية، او انه في فلان اللي فلان توفقت ربنا وفقها او تيسرت مع فلان. فعشان هيك كنت بحاول هيك امسك تايم لاين اكتر لمسار زمني لكيف الاشي الدكتور تطور. سالم أبو خيزران. والله و... ناسي اسماء الدكتور بس بتعرف يعني بحاول هيك اتذكر نقاشات كانت في محيط امي م- م- وصديقاتها وقريباتنا يعني واقاربنا على م- حول إن دكتور في نابلس او دكتورة في نابلس. بداية التوجه يعني، وكانت النقاشات هذه آه موجودة. آه بس بتحكي على 6 سنين آه 7 سنين، يعني 2003 ل 2004 كانت الأعداد قليلة، بعدين الناس بلشت تتوجه لكم آه. بأعداد لا بنقدر نقول من 2000. من 2000. يعني بعد 3 4 سنين هلا اخذها صحيح. المجتمع اخذ وقته طبيعي، ولا صار في حدث للناس استقبلت الفكرة او بلشت تقبل عليها؟ لا ما كانش في أحداث، يعني حدث معين متميز، بس مجرد إنه تدرج في المعرفة. تدرج في المعرفة. اوكي. طيب مم. فيما يخص تجميد الأجنة هذا لحاله تحدي آخر، صح؟ صحيح. هذا صحيح أصعب. جدا. طبعا شغلانة مختلفة وفي طرق مختلفة. فأول ما دخلنا إحنا طبعا تجميد الأجنة في قطاع غزة كله بس عندنا إحنا، فلما أدخلنا هذا الإشي آه كنا بنتبع طريقة قديمة. فكنا نلاحظ إنه لما بتجمد مثلا 100 بويضة أو 100 جنين بيموت منهم 50. ف آه، من فضربنا يعني عندنا احنا في العاملين في مختبر الأجنة دايما بيطلعوا على الأشياء الحديثة، فصرنا نستعمل أحدث طريقة للتجميد اسمها فيتريفيكيشن. فالطريقة هذه خلت نسبة إنه
اللي هو الsurvival أو إنه يعيشوا بعد التجميد. بدك تشوف مثلًا بعد ما تجمد بفترة معينة كم جنين حيعيش من اللي جمدتهم، فصارت بدل 50% صارت وصلت ال90. أوكي، وهذه إمتى بلشتوا فيها في غزة؟ الطريقة الجديدة لأ عم باحكي بداية الvitrification الفكرة، بداية الفكرة. التجميد كصفة عامة. التجميد بشكل عام. إمم، ممكن 2005، 2006. أوكي. تقريبًا، آآ يعني من 20 سنة. الدكتور مين اللي كان بيلجأ لتجميد الأجنة في حينها؟ لإنه اليوم عم بتكون في إشي ترند، يعني إنه حتى في يعني تصور أو في دعايات لبعض الدكاترة بتطلع على السوشيال ميديا، يعني زي كأنه هذا رفاهية، بس هو دايمًا كان هيك؟ لأ، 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 هو طبعًا يعني هو حاليًا صار الاتجاه في العالم كلّه عمّال اتجاه بيوسع إنه نجمد كل الأجنة، يعني تسحب البويضات وتلقّحها من الزوج وتجمد كل الأجنة تاعة الزوجة، تمام؟ اللي طلعت، وما نرجّع إشي في الدورة الشهرية اللي هي سحبناها فيها، تمام؟ بعد وناخد الأجنة هذه كلها ونجمدها، وبعد شهر أو 2 أو 3 أو 10 بترجّع بقى 1 أو 2 على أساس إنه مع تحسُّن آآ خطوات التجميد وتحسُّن يعني خدمة التجميد يعني اتطوّرت واتحسّنت كتير، وصار ينعرف يعني خبايا إنه كيف إمم. نقدر إنه نخلّي الأجنة to survive إنها تعيش فترة كويسة، يعني بعد التجميد ما يخربوش. فلمّا اتحسنت هذه الquality تبعة التجميد، وصلنا لدرجة إنه في أغلب في مراكز كتيرة إنه الأجنة المجمدة إرجاعها بيعمل نسب حمل أكتر من الأجنة الغير مجمدة. ف فصاير في اتجاه هلأ إنه كل الأجنة اللي بتطلع في الدورة اللي بنشتغل فيها السحب بنعمل فيها عملية الزراعة، كل الأجنة بتتجمد وإرجاع الأجنة لرحم الأم بيصير في المستقبل. هذا اليوم إذا بدي أرجع لأساس الفكرة للنقاشات الأولى اللي كانت في حينها، شو الغاية أو وقتها شو المبرر لإله كان، وليش الناس كانت تتوجه لك؟ آه، المبرر للتجميد يعني أكتر مبرر هو إنه يكون في بويضات كتيرة أو أجنة كتيرة. هلأ لمّا بنعمل إحنا منشطات، نعطي منشط للمرأة عشان عملية الزراعة، بعد ما نعطي المنشط بنسحب البويضات، فأحيانًا بينسحب مثلًا 10 بويضات، 12 بويضة، بيعطوني مثلًا 10 أجنة، باقدرش أنا أنزل ال10 أجنة هادول. فكنا في الزمانات قبل التجميد كنا نرجع مثلًا 3، 4 أحيانًا نادرة 5 ونرمي للأسف بقية الأجنة، يعني تُهلك، تمام؟ فكان هذا waste خسارة. فلقيتها فصار التجميد يعطيني فرصة إنه المرأة اللي بتطلّع لي 10 أجنة هاعمل لها 3 عمليات زراعة بأتعاب عملية واحدة. ليه؟ لأنه هي مثلًا لمّا تطلّع 10 أجنة أرجّع لها 2 أو 3 وأجمّد 6، 7. ال6، ال7 بعد كده بيكونوا رصيد إلها في البنك عندي، بتيجي في أي وقت بدون لا إبر ولا تنشيط ولا برنامج إمم. ولا زيارات ولا حاجة، بتيجي على العيادة بنحط الأجنة في الرحم وبتروّح. فهذا بيقلل جدًا التكلفة على المرضى. هذا السبب الرئيسي إنه يكون في excess embryos أجنة زيادة متوفرة، تمام؟ هذا أحد الأسباب. الأسباب التانية بقى اللي هي الشائعة، مثلًا بيكون في ناس عندهم سرطان، cancer، فبالتالي
بنسحب لهم عدد كويس من الحيوانات المنوية ونجمدها، أو بنسحب حيوانات منوية ونخصبها مع البويضة ونجمدها. فللناس اللي عندهم أمراض مختلفة مزمنة، والمبايض مثلا أو الخصيتين حالتهم الصحية في تدهور، تمام. وبعد مثلا احنا عارفين انه عشان عندهم مثلا كانسر، انه بعد كم من شهر الحالة للمبيض هذا أو للخصيتين حتكون صفر. فبالتالي بنجمد هذه الأجنة أو الحيوانات المنوية لهم عشان في المستقبل يخلفوا. هذا سبب تاني. سبب ثالث، آه, لما بنعطي المنشط عشان عملية الزراعة، ما انت عارف بنعطي منشطات للزوجات عشان نطلع عدد بيضات كبير. هلا في بعض المرضى بيحصل لهم تفاعل زايد عن الحد، وبيصير في بنسميه ovarian hyperstimulation syndrome، يعني تحسس شديد في المبايض، بيطلعوا عدد بيضات ضخم وبيطلعوا هرمونات عالية كتير. وبالتالي لو أنا حطيت الأجنة في الرحم في الفترة هاي، فترة اللي هي التنشيط هاي، لما نشطت زيادة المرأة، آه، التحسس هذا مع حدوث الحمل بزيد، ويتأثر الكبد، الكلى، أجهزة الجسم، الرئتين، المخ، يعني بيحصل مرض عند المرأة. فلما يكون في تحسس آه، بننقلش الأجنة في هذا الشعب، بنجمدها كلها وبننقل في المستقبل، يعني نعطي الست فرصة إنه التحسس هذا يطيب. واخد بالك؟ بطيب التحسس هذا بنعمل النقل الأجنة في الشهر الثاني أو الثالث أو الرابع إلها للمريضة. هلا أنا بقدر نعم. أتخيل فعليا إنه في البداية كان هو حل مشكلة اللي هم يمكن 3 مشاكل اللي أنت حكيتهم، بعدين تدرج الوعي في مجتمعاتنا لفكرة الحاجة لأنك أنت تجمد أجنة، وصولا لشو نعم قاعد النقاشات اللي قاعدة بتصير اليوم. صح. في كمان حتى يعني برضو حاجة يعني سبب جديد ظهر برضو، اللي هو لما صار عندنا مختبر الوراثة، أحيانا بكون عشان أفحص الجنين هذا عنده المرض والجنين هذا ما عندوش المرض، ممكن هذه أحيانا تأخذ وقت طويل. فباخذ العينة من الجنين وبجمده، وبعد شهر أو شهرين بتطلع النتيجة تبعت الوراثة، نوعية الجنين مريض أو مش مريض، فبعرف الجنين السليم وبرجعه في المستقبل. هذا برضه سبب رابع. مم. دكتور، من لما بنحكي عن هذه الخطوات بتبان انه في اشي نقاش مهني تقني بنصير نناقشه بمعايير النجاح او سلاسته، بس بالمقابل فعليا في نقاشات بتمر فيها المرأة وبمر فيها الرجل بشكل أخف فعليا بحالة التهيئة، سواء تهيئة نفسية أو تهيئة على مستوى الجسد. ممكن تحطنا بالعوالم هاي كيف بتصير؟ هو الحقيقة إنه عملية خدمة الزراعة من ضمن أكبر أسباب النجاح فيها هو إن تكون العلاقة قوية وفيها ثقة عالية بين الطبيب أو بين المركز تبع الإخصاب وبين المريض. ليش؟ لأنه خطواتنا كلها ما حد بيشوفها، أو ما حدش يعني ممكن يشوفوا الخطوات ويشوفوا كل حاجة، لكن ما حيفهموها. فبالتالي لا سمح الله لو كان في مثلا مركز أو دكتور بده يعمل اللي هو بده إياه، هيعمل اللي بده إياه من غير أي رقيب إلا ربنا سبحانه وتعالى. فبالتالي يعني هذه أول حاجة اللي هي بتمهد بعد كده للنقاشات، يعني عملية الثقة. هلا تنشأ الثقة بين الطرفين، بيصير مطلوب إنه المركز يشرح للمريض للزوجين قدر الإمكان من الخطوات
إنه إيش أول خطوة، إيش تاني خطوة، إيش الاحتمالات النجاح، إيش احتمالات المشاكل، إيش الاحتمالات لكل الأحداث الخطوات. هل مثلا البويضات هذه هل حيطلع عدد كافي من البويضات؟ هل حيطلع عدد كله سليم من البويضات؟ هل كل البويضات حتخصب؟ قديش من اللي حيخصبوا حيكونوا مناح؟ قديش؟ وهكذا. الاحتمالات هذه اسمه هذا الكونسنت اللي هو الإقرار. فهذا عبارة عن صفحتين مفروض من المريض يقراهم كويس ويناقش فيها الطبيب ومختبر الأجنة. فهذه طبعا لما بيناقش فيها بيبدأ يعني توضح الأمور والخطوات بتوضح والاحتمالات، وبالتالي يعني بيكون المريض مهيأ ل الأحداث اللي جاية، من سحب بويضات لتكوين أجنة لإرجاع أجنة. بس لما الخطوات هذه اللي جاية تكون كلها في ذهن الزوجين، هذا بيساعد كتير في الشغل، بيساعدهم جدا في نفسيا ومن ناحية النتائج كمان. يعني ال النجاحات اللي انت عم تحكي عنها والشغل المحترف اللي انت بتحكي عنه هو خفف من ضغط وحمولة الولادة النفسية على الزوجين ولا أضاف؟ لا، هو المفروض يخفف. ليش؟ لأنه زي ما قلت لحضرتك إنه كل خطوة عندنا فيها احتمالات، يعني من عند سحب العينة تاعت الزوج، لعند سحب البويضات، لعند الإخصاب، لعند تكوين الأجنة، لعند الإرجاع. كل خطوة من هدول إذا المريض كان مستوعبها وعارف فرصها هيكون مرتاح. إذا المريض كان بيسترخي من أول يوم لما يتعرف علي الطبيب، إذا كان المريض لما يتعرف علي يعني عنده خلفية كويسة، هتصير نفسيته منيحة، هتصير إمكانيات النجاح عنده أعلى. يعني لأنه التوتر بيقلل جدا فرص النجاح. فلما تعرفهم الطريق وخطواته واحتمالاته بيحصل عنده استرخاء نفسي وهدوء، وبالتالي بيقلل من هرمونات التوتر. هرمونات التوتر هذه بتعاكس فرص النجاح. مم. نعم. طب من ناحية تانية تفضلت وحكيت على قضية الثقة بالمركز بمجتمعاتنا في يعني مستويين تحديدا بهذه السياقات. الدكتور أو الدكتورة لازم تكون عندها مكان اجتماعية أو عنده مكان اجتماعي من عيلة من وضع اجتماعي ما عشان ينال ثقة الناس. وبنفس الوقت بعتقد كمان بمجتمعاتنا الحضور الديني أو الوازع الديني اللي موجود. بدي أجنب أتجاوز هدول عشان أحكي ليش الناس ممكن تتوجه لهذا المركز مش هذا المركز، وشو البروتوكولات اللي بتنعمل داخليا أو الإجراءات أو السياسات اللي أنا إذا اطلعت عليها ممكن أتوجه لهذا المركز أو أفضله على مركز تاني. طبعا يعني زي ما تفضلت النقطتين الأولانيين بيساعدوا كتير. بضل عندنا ثالث نقطة اللي هي السمعة، يعني الأداء. معروف يعني مثلا في المجتمع، والله هاي الست ولدت، والله هذا عملت زراعة في المركز الفلاني. هلأ لما تتكرر العبارة هاي عن المركز هذا مثلا 10 مرات في اليوم، وتتكرر عن المركز الثاني 5 مرات في اليوم، والمركز الثالث مرة في اليوم، فبالتالي هذا معناه سمعة، معناه اسم اتكون في البلد. فاللي بيتكرر اسمه كتير مثلا في المستشفيات، المستشفى الحكومي هتلاقي مثلا كل أسبوع بتجيهم 15 ولادة من المركز الفلاني، و10 من المركز الفلاني، و5 من المركز الفلاني، وواحدة من المركز الفلاني. فبالتالي الوسط الطبي في هذه المستشفى أو في هذا المكان الصحي هيبقى عارف وين أكتر مكان
أداؤه منيح وبيعمل نتائج منيحة، فهذه اللي هي بتكون الاسم أو السمعة. فبالتالي حتى أنا أي حد بيجيني بقول لهم اسمعوا، قبل ما تيجوا عندي سألتوا عنا؟ إذا سألتوا عنا فقدامكم حاجة من اتنين، يا إما الإجابات كانت إيجابية وبالتالي لازم تكون مرتاح وأنت قاعد معايا، وما ممنوع الشك، بدك تكون واثق إنه إحنا يعني قدامنا حاجة واحدة بس، ربنا وصحتك. بالتالي أنت لو عندك أي سؤال اسأله، بس ما تخليش أي شك يضل يلعب في صدرك أو صدرك للكابل للزوجة. ف... فبنسألهم إذا سألتوا عنا بدكم يعني إن شاء الله لازم تسألوا لغاية ما تصيروا مرتاحين، أما تيجوا وأنتم مترددين لا. فهذا يعني اللي هو البند الثالث اللي هو السمعة وتردد الاسم عند الناس. يعني هذه العوامل الثلاثة اللي تفضلت فيها هي اللي حتخلي، زائد طبعا لما برضه حيكون واضح للجمهور إنه والله المركز هذا بيقدم خدمة الإخصاب والوراثة والتجميد وترجيح الجنس وبصر إيش. فلما يلاقي إنه المركز هذا متعدد الخدمات ومتعدد الأفكار الموجودة فيه طبعا هيكون مرتاح له أكثر وهكذا. هل في مراكز سكرت خلال مسار أم شغلكم؟ لا مركز واحد سكر، مركز فتح بوزارة الصحة. ليه سكر؟ شوف حضرتك، يعني شغل الإخصاب ومركز الإخصاب بده يعني الاهتمام يكون ما بخرش المية. يعني هي عبارة عن سلسلة من الخطوات. الخطوات هذه لازم المسؤول الأول تبع المركز هذا يكون عنده دراية بكل الخطوات. هلأ في وزارة الصحة هذه مؤسسة حكومية، الموظف بيجي بيعمل شغلته وما له علاقة بالخطوات اللي قبل ولا له علاقة بالخطوات اللي بعد، بس عليه يعمل هالوظيفة. وهذا الكلام ما بيمشي مع نجاح مركز الإخصاب. طيب شايف تفضل كمل، آسف. يعني فعلا المحك الرئيسي في انه مركز الاخصاب او الزراعه يعطي نتائج عاليه هو الاهتمام من القلب. المريض لازم القائمين على المركز بيطلعوش لجيب المريض، لازم يطلعوا بس لصحته. اذا كانت نظرتهم لجيب المريض ضاع إضاعة الخدمة حتضيع على طول. إذا كانت النظرة لصحة المريض وبس ورزق عربنا بتنجح الخدمة. دكتور، شو نوعية الأخطاء اللي بتصير في هذا النوع من المراكز؟ نوعية الأخطاء مش مسموح بأخطاء بإذن الله. هو الخطأ اللي يعني أكبر خطأ ممكن يعني يعمل مشكلة هو حكاية اختلاط الأجنة. تمام. إنه نرجع للمرأة هذه لا سمح الله أجنة مش تبعون زوجها، تبعون زوج تاني، يعني مخصبة بحمل ولد. فلذلك انخلقت قصة اللي هي الشاهد، إنه لازم لما عملية التلقيح تتم ونقل الحمل المنوي للبويضة يتم، لازم 2 من الموظفين يشهدوها، إنه هذا يشهد إنه الطبق هذا عليه بويضة فلانة الفلانية، والحمل المنوي هذا خاص بزوج فلانة الفلانية. فبنكتب الأسماء على الطبقين عشان يشوفها 2
ويوقعوا هم الاثنين. وكذلك في التجميد لما يجوا يجمدوا انه هذه هذا احنا التجميد بيكون عن طريق اسياخ طويله في اخرها بتنحط العبوه. نفس الشيء اثنين بيشهدوا انه هذه العينه لفلان الفلانيه ووقع. فهذا يعني احد الاخطاء المحتمله اللي يعني ربنا يكرمنا وانها ما تحصل ابدا. ممكن طبعا في قصدك مشاكل ممكن يحصل عدوى بكتيرية يعني يا إما لا سمح الله الأدوات يكون عليها بكتيريا، أو المرأة تكون في المهبل فيه بكتيريا والإبرة اللي بتسحب البيضة تدخل البكتيريا جوا، بالتالي بيحصل التهاب يعني وعدوى وصديد، وهذا بده يعني مضادات حيوية وأمور زي هيك. ممكن يحصل مثلا نزيف برضو بسبب انه يكون الابره وهي داخله في طريقها كان في وريد او شريان وفتحته وضل مفتوح. الحاجه اللي لها نسبه شويه يعني متكرره، اللي هي زي ما قلت لك اللي هي التحسس، هي انه المريضه لما تاخذ الكورس تبع المنشطات بدل ما انها تطلع لي 7-8 بويضات تطلع لي مثلا 30-40 بويضه، وبالتالي بيرتفع الهرمون في جسمها، وبالتالي بيبدا يحصل تاثير على الكلى والكبد والرئتين ولا شيء. النقطة الأولى والثانية هي النقاط الشائعة أو اللي بنحكى فيها. إذا بدي أطلع من سياق مركز البسمة وسياق غزة وسياق فلسطين على مستوى علمي مستوى العالم، هل هنالك أي نسب في أبحاث بتحكي عن أخطاء أو بتحصرها؟ موضوع الأجنة الاختلاط. الاختلاط، لا هي هذه حصلت طبعا، حصلت يعني أنا قرأت عنها إنها حصلت، بس قديش نسبتها مش عارف، لكن هي صراحة يعني نادرة جدا جدا جدا، يعني لما بتحصل بتنتشر في كل الأوساط العلمية. نادر بتعرف جدا يعني جدا. نتيجة شو؟ نتيجة الإجراءات اللي أنت عم تحكيها أنا شايفها متواضعة. نتيجة الإجراءات بس الإجراءات يعني متواضعة، اللي هو وجود الشاهد دكتور مش كافي في مشهد مثل هيك، صح؟ ما هو تنساش إنه يعني لو في شاهدين دائما هذا حيحل المشكلة بنسبة 100%، بس اللي بيحصل الخطأ ليش؟ إنه ممكن يحصل مرة يكون هذا مثلا اضطر يروح الحمام أو راح لسبب طارئ، فاللي عمل خطوة واحد لوحده وبالتالي استعجل فيها. يعني أنا هذا تصوري يعني للسيناريو. آه، مش يعني أنا سمعت عن أجهزة معينة للموضوع هذا، يعني بيسموه شاهد إلكتروني، يعني شاهدين زينا بشر، وأظن في شاهد إلكتروني عن طريق يعني السكانينج، يعني في طريقة معينة إلكترونية. تمام. ومع ذلك يعني في ناس ماشيين بطريقة إلكترونية وحصلت عندهم، ولكن يعني نسب يعني صراحة نادرة جدا جدا جدا. طب أنا آه بقدر أحاجك دكتور وأقول إنه النسب المتدنية جدا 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 نتيجة إنه ما انفحص بأثر رجعي. يعني شكل الخطأ اللي أنت ممكن تحكي عنه من الصعب بضل مخبى. تمييزه. بضل مخبى. آه طبعا طبعا في يعني الأشياء هذه لم تحصل ممكن إنها تضلها ماشية ومحدش يعرف عنها. نعم. ف طيب، يعني لا اشرح لي هون أكتر. تعرف أنا الصبح كنت بحكي مع صديقة، في بحكي لها عندي حلقة كذا كذا كذا، وهي كانت بتحكي فعليا يعني على قضية إنه يعني إن شاء الله في مركز البسمة إنه هيك بتتمنى، يعني تخيل الواحد لو نوصل إنه تكون تلفت ال الأجنة اللي موجودة كلها ولا تكون انسرقت.
تمام. ودخلنا اهم. بنقاش فعليًا الطفل من إمتى ببلش من الجنين والّا ببلش من اللحظة اللي أنت بتاخد فيها القرار وبتربي ابنك، لإنه في أشياء مخفية كتير بهاي العوالم صعب الواحد يعرفها مهما تقدم العلم يعني. فهسا أنتِ هون يعني عم تحكي على إشي اللي هو مضطر أوقفه، اشرح لي أكتر. يعني اليوم خاصةً مع فضول الناس أكتر باتجاه إنه هي تدوّر على أنسابها وتدوّر على أصولها وتدوّر على كذا. هل هذا بيحكي إنه ممكن يكشف حالات أكثر من اللي أنت بتتفضّل فيه وبتحكي عنه؟ يعني لو ما ب م أنا باقول نظريًا إنه ممكن تمام، لكن باتمنى إنه لأ، ما حدش بيعرف الإجابة على السؤال، لكن أقول لك الإجابة إنه ممكن. لو كل الناس اللي عملوا IVF، تمام، أطفال أنابيب، لو كلهم فحصوا أبنائهم، أعتقد هيتوجد يعني ناس مختلطة. هل بس عندنا باتمنى إنه لأ، لأنه يعني إحنا عملنا المطلوب واللي بنقدر عليه. و و وبالسلاسل أو إذا بدي أعتبرها هي جزئيات قائمة على عنصر بشري، يعني أنتِ بتحكي إنه في 2 شُهّاد هون موجودين، وبعدين في كمان 2 هون موجودين، من بين الحلقة والحلقة ما في أي عمل، يعني بضل كل إشي زي ما هو، فالتدخُّل البشري أنتم صحيح؟ حاصرينه محدود. عند الخطوات التقنية التقنية، طَب عند دكتور الخطوات آه، دكتور العملية. من ناحية تانية بتعرف إنه في إشي بمجتمعاتنا ما بيصدقوا إنه فلان وفلان نجحت خلفتهم ولا ولادتهم فبنفتح باب الشك الاجتماعي اللي هو مش قائم على علم، يعني أشياء اجتماعية موجودة. وبعتقد يمكن شفنا المشهد هذا، يمكن أنت أكيد تعرضت أو مرق عليك حالات اجتماعية ستات بدخلوا بتحديات تحديدا، يعني تحدي اجتماعي، ويمكن شفناه بحالة الأسرة اللي هم اللي هو يمكن الاكستريم بالنقاش اللي احنا عم نحكي عنه. على الاقل في الحاله تبعتك في زوجين موجودين وفي عائلاتهم موجوده، بس بحاله الاسره هي حاله اكستريم بانهم بدهم يثبتوا فعليا اكثر من شغله. بس هذا النقاش قديش في مجتمعاتنا موجوده اللي هي تستبعد نجاح العلم مقابل انه يعني تحكي باشياء اجتماعيه والإشي اللي بشكل تحدي على الزوجين. والله يعني شوف حضرتك، هل لقيت أطفال أنابيب لمّا ظهرت في الحياة قبلها، يعني تقدر تقول آآ كل 100 couples، كل 100 زوجين، أو كل 100 يعني متزوجين زوج وزوجة وما بيخلفوش، باحكيش على اللي خلفوا، باحكي عن اللي تزوجوا وما خلفوش، كل 100 من هدول كنت حتصفي على الأقل 30% عمرهم ما حيحملوا. ال30 هدول اللي انخلقت عشانهم أطفال أنابيب، اللي هم لمّا تسكيب مثلًا القناة فالوب، وعدم وجود حياة منوية بالمرّة عند الزوج في السائل، آآ أو وجود حياة منوية بس كلها abnormal، غير طبيعية، وهكذا. فالحالات هذه هي يمكن اللي أنا كنت أحكي عنها، اللي هي إنه الناس تتفاجأ إنه هدول حملوا وخلفوا، مش كده؟ دي الحالات الصعبة جدًا. في الزمانات هدول يعني أنا باعرف ناس في عيلتي مثلًا أو في محيطنا آآ كبار في السن وعمرهم ما خلّفوا. هدول لمّا ب ل باخ ب ب باخُش شوية في تفاصيل عنهم، بالاقي إنهم لو كانوا في عصرنا، في سن العشرينات والتلاتينات تبعتهم في عصرنا، كان حيحمل، تمام؟ آآ فبالتالي هدول هم النوعية اللي حتخلّي أي حد من النوع المتشكِّك أو النوع اللي بيحبّوا يعني النميمة والحكي الكتير، يقولوا هذه كيف حملت، هذا الزوج للمرّة. طَب يعني الأزواج اللي عندهم نسبة أو الرقم الحالة المنوية عنده 0، يعني المفروض يكون بالملايين، لمّا يكون 0 ما عندوش ولا حيوان منوي،
أصبح الآن نقدر من الخصية نطلّع أعداد كبيرة وبنجمّدها وبتستعمل لكذا خطوة أو لكذا محاولة للمرأة. هدول يعني كان نسبة الحمل عندهم 1 في المليون، فصاروا نسبة الحمل عندهم 50% أو إمم. 60 أو 70. فبالتالي هدول هم ال هذه السيناريوهات اللي ممكن تخلق شك عند المحيط تبع الناس هاي. آآ إلا إذا كان في بالك يعني في سيناريوهات تانية. لا، لا، أنا عم باسأل بس أنتِ قديش كنت تشوف يعني أنتِ شاهد على كتير حالات، شاهد على تفاصيل، فوصفت لي شريحة بتتعرّض لضغط. آه، هلأ حاليًا يعني صراحة يعني يعني باقول لك من ما سمعتش عن حالات زي هذه أو احتجاجات أو معارضة لأي زوجين خلّفوا. يعني مثلًا الأسرة، موضوع الأسرة ما هم هذول بييجوا أول ما ياخدوا القرار ويتفقوا العيلتين بيروحوا للمختار تاع العيلة وبيعرفوه الشيخ في الجامع بيعرفوه وبيعلنوا الخبر إنه عندهم نية لهذا الموضوع و وأعتقد إن حتى في شيء بينكتب ممكن حتى وهكذا. يعني في أشكال من الإعلانات متعددة، بعضها حتى بيكون آه، في مأذنة المسجد في بعض القرى آه، وبعض البلدات، آه، كان بعضها في آه، بتزور الناس وبتعمل جولة اجتماعية لتخبّر. بالضبط. طبعًا هو في للأسف فيلم أظني طلع عن هذا الموضوع، مش عارف يعني يبدو إنه أنت عندك فكرة عنه. فيلم آآ آآ أظن مش يمكن الأميرة اسمه أميرة، يمكن اسمه أميرة، أنا أميرة ما شُفته بس سمعت القصة تبعته. وأنا سمعت القصة. فطبعًا اللي عملوا الفيلم يعني أخدوا فوق يعني فوق دماغهم جامد يعني، آه، آه. اتبهدلوا على مستوى الإعلام لأنه آآ يعني هدول المساجين أو المعتقلين يعني من أشرف الناس و ومضحيين يعني عندهم أصحاب مبادئ يعني بشكل كبير. ال كونهم أصحاب مبادئ هو اللي وصّلهم للاعتقال، لأنهم بيدافعوا عني وعنك، بيدافعوا عن الوطن، فهم أصحاب مبادئ ومضحيين تضحيات غير عادية. فبالتالي لمّا بده يستعمل وسيلة إنه يخلّف، بدها تكون وسيلة يعني شريفة. ما هو أظن هم إنه هم دكتور بالمناسبة، أنا كيف بذكر ما طعنوا بشرف الأسير يعني، ولا بالأساس ولا بالنتيجة، هم ما كانوش رايحين لهون. بس القصة لأنها حساسة كتير وحتى عند الأسرة يعني. أنا عملت في تقارب حلقة مثلا مع سناء دقة، سناء سلامك، بجانب من النقاش هاد. وكمان في حلقة تانية وقت فيلم أميرة مع والدتي، عملت شيء رسالة الماجستير عن حالات دراسية في شمال الضفة، تحديدا بهذه القضية. ففي تحديات اجتماعية كتير، إنه القصة حذرة وحساسة جدا في المجتمع. اللي صار الفيلم هو عالج النميمة اللي أنا وإنت بنحكي عنها هلأ، يعني عالجها آه، بسياق إسرائيلي، إنه في سجان أو في طرف إسرائيلي دخل بالحلقة هذه اللي بتم يعني بتم تصميمها لتأمين الشيء، وخلق إشي مختلف يعني بهذا السياق. وطبعا الإشي مرفوض، تعرف بالسينما، السينما عوالم مفتوحة، بس إنه القضية كتير حساسة. فيعني تم مهاجمة الفيلم، العمل حتى قبل ما الناس تحضره، ما بدنا نحكي إمم، عنه هيك. دكتور، من ناحية تانية أو على الهامش، معلش، بدي أستغلك وأسألك إياه. اليوم بنحكي كتير بالأفلام وبالسينما على نوعية فحوصات اللي الواحد بروح بفحص نسبه وأصله وغيره. هذا تحول هيك بالجلسات أو بالصالونات لحديث، إنه بدك تروح تعمل فحص كذا كذا كذا، اللي بيطلع لك إنك 40% أصلك من هون وإنت كذا. آه، آه. آه، هذا التطور من العلم أو نوعية الفحوصات هاي، بتشوفها إشي سلبي ولا إيجابي أنت؟ آآ والله يعني لو أنا ما فكّرتش في السؤال هذا قبل كده، بس لو بدي أفكّر فيه هلأ لحظيًا، يعني باتصوّر إنه يعني شوية يعني ما لهاش فايدة كتير، يعني سلبياتها أكتر من إيجابياتها.
إيش الفايدة إنه أعرف مثلًا إن أنا أصلي من قبرص أو من البرازيل، أمريكا اللاتينية أو هيك يعني من منطقة معيّنة أو من نفس المنطقة اللي أنا فيها، مش حتفرق. فبالتالي ما لهاش أي فايدة عملية في الحياة، ما إلها هي إلها اتفضل. قصدك هذا المستوى من الشكوك عنا اللي هو ما فيش داعي حدا يزرع لنا اياه، وانا هي وجهة نظري يعني انه العلم عم إمم. بتطور، عم بزرع شكوك في كل شيء، فصار الواحد يعني بده يراجع علاقته بفلسطين اذا هو فلسطيني او لا، يعني بده يراجع علاقته فشو ما هالقصة يعني، هاي انه مش كتير بفرق يعني قدام لأ. انه الواحد قضى عمره في بلد ما يعني وخلص. آه. بس نوعية الشكوك اللي قاعدة بتطلع بكل مكان، ونفسها قضية كمان الفحوصات بحالة الولادة، فهي بتصير بتقدم الشك على يعني على أي شيء تاني. ففي كل أسبوعين عندك فحص عشان تتأكد من كذا، كل أسبوع عندك بجانب منها إيجابي، بس بصير أطلع عليها من بعيد إنه مرهقة نفسيا إنك أنت تضلك بعملية الولادة طوال الوقت بالتشكيك، يعني قائم على اللي هو شك بدك تعالجه. الأبوة اللي آه هو الأبوة. حتى لأ عم بحكي على هو الزوجين وما بعدها كمان، انت فعليا بدك تقضي الطفل عم بيعمل فحوصات، لانه اليوم في نوعيات من الفحوصات اللي موجودة يعني آه، آه. اللي بدي نفحص الانساب تبعتنا. دكتور، انت مركزكم غالي مقارنة بقدرة الناس على على المعالجة، يعني كل الخدمات اللي انت لأ، عم تحكي عنها هي بمتناول الناس؟ لأ هي مش متناول الناس، بس هي آآ إحنا تقريبًا المريض هو اللي بيحدد قديش بده يدفع الحقيقة. أنا كنت مرّة في كيف يعني؟ مؤتمر، تمام، أقول لحضرتك، أنا كنت مرّة في مؤتمر في مواضيع الإخصاب. الكلام هذا كان في أظني مؤتمر في روما. ما هو في جمعية للإخصاب العالمي اسمها الجمعية الأوروبية للإخصاب، هذه بتعمل مؤتمر سنوي. فأنا حضرت أحد المؤتمرات، فقابلت دكتورة، يعني أنت عارف بتقابل دكاترة كتير من العالم كله بتتحدث ومش عارف إيش. ففي دكتور أمريكية قعدنا أنا وهي نتحدث في البريك وقت الراحة. فسألتها عن التكلفة عندهم، قالت لي إحنا يعني شوف هذه بتبين لك قديش إن الخير موجود في كل مكان. فقالت لي إحنا كل مريضة بتخش عنا نخلّيها تعبّي استبيان، الدخل وين ساكنة، إيش إمكانياتها، كذا، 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 وعلى أساسه بنحدد قديش ناخد منها. آآ واخد بال حضرتك كيف؟ يعني فبالتالي أنا صراحة كنت دايمًا بافكّر، لإنه إحنا عندنا المرضى بييجي مثلًا هادي بتقول لك والله بدي تساعدني، وهادي بتقول لك أنا بس بدي شوية تساعدني، وهادي بتقول لك أنا بدي مجاني، وهادي بتقول وهكذا. ف فكانت القصة هذه متعبانة. فالحقيقة إنه حسيت قُلت إحنا أولى كمسلمين بإنه إحنا نأدّي الخطوة هاي، وصرنا نستقصّى من كل مريض عن وضعها الاجتماعي، وعلى أساسه نحدد نحدد قديش هي تدفع. فعليا صار نعم. هيك يعني. حلو اللي انت بتقوله، بس في فلوس تشغيلية عندك، يعني حتى لما كنت بشوف التقارير كيف كنتوا بتحفظوا الأجنة، كيف كنتوا تطمنوا عليها، والغاز وكهرباء ورقابة وكاميرات وموظفين وشهود، في كلف. فيعني اللي إمم. تفضلت فيه حضرتك حلو، بس كيف بتطبقه على الواقع؟ ما هو خلّي بالك يعني ما تقدرش، يعني هلأ لمّا يجيك 100 مريضة، طبعًا مش ال100 هيطلبوا تخفيض، بالعكس في ناس دفعوا زيادة عشان خاطر التانيين اللي بيقدرش يدفعوا. فبالتالي يعني كده بطريقة عشوائية 50 من المرضى بيحتاجوا، من كل 100 بيحتاجوا القصة هاي، وال50 التانيين بيقول لك قديش بدك اطلب، تمام؟ والحقيقة في كمان يعني في جزء ثابت عندنا من فضل الله بيكون مجاني شهري، عندنا كذا حالة شهريًا هدول بدون أي دفع، مم. شايف؟ مم. مم. فهذه نقطة. النقطة التانية برضه، طبعًا لمّا نعمل الأسلوب هذا
وطبعًا في بعض يعني أماكن بيقولوا للمريضة بدِّك تدفعي المبلغ هذا، والله يا دكتور باقدرش، بدِك تدبري حالِك، وأنا مش عارف إيش، طب مش عارف فبيضطروا مثلًا يبيعوا كذا ويسووا كذا. إحنا الحمد لله يعني نظامنا هيك، ولذلك باقدر أقول إنه يعني أنا مثلًا ما بنيتش مثلًا 7، 8 بنايات مثلًا ب أو ما استثمرتش في البورصة، يعني ما عنديش إمم، فائض إمم، إمم. كبير. الحمد لله يعني بيقدر إحنا عندنا مركزنا ماشي وبيربح، ولكن ربح معقول، بحيث إني يعني باقدر إني يكون عندي دخل، ولكن مش إنه يدخّلني على البورصة ويدخّلني على ال ح ح يعني سيارة مثلًا مرسيدس آخر موديل أو Rolls Royce أو Jaguar. ف فبنقول إنه الحمد لله يعني الواحد يعني المفروض الإنسان في أي شغل إله يكون هدفه إنه يعمل دخل بس مش إنه يفترض. أنا هلّأ يعني فهمت أكتر هذه المراكز كيف تشتغل، وفهمت أكتر، كنت حتى بادفع حالي دفع باتجاه الرقم ال4000 جنين اللي كانوا موجودين وقت الحرب، وقت الإبادة عندك مع 1000 آه. حيوان منوي وبويضة. حتى أنا لمّا وأنا باحضّر الحلقة شُفت حالي صرت أتعامل معه كأرقام، فبالنسبة إمم. لإلي كنت محتاج أرجع أمسك المسار كلّياته عشان أفهمه أول شيء، ثاني شيء عشان أفهم تحديات تتجاوز التحدي الاجتماعي اللي إحنا كلّياتنا بنعرفه، أو نميمة الناس أو ضغط مادي أو هيك يعني. وباعتقد إحنا ما استفدناش كتير بهذه التفاصيل، بس بدّي تساعدني لسه كمان أكتر أتواصل مع شو يعني 4000 جنين وشو يعني 1000 حيوان منوي وبويضة تركتوهم في أو ضلوا فعليًا في مركز البسمة. بنفع دكتور تستحضر شخصيات وأمثلة من راسك من غير ذكر أسماء، بس تحكي لنا قصص قدر الإمكان لل4000 جنين تحديدًا، آه. قصص يعني أصحابهم. مش قصة مش إنه كيف انضربوا يعني معروفة لا، لا، لأ، انشهرت بدي أو أرجع انعرفت. بدي أرجع فعليًا ل ل لل4000 هدول. هلّأ أنتِ بتقولي إنه فلانة الفلانية أو العيلة الفلانية كانت عاملة كذا، هلّأ أبصر إيش صار فيهم أو كذا، فأكيد أنت كنت عم تستحضر فعليًا قصص لأصحاب أصحاب الأجنة هادي، ممكن تشاركنا فيهم أكتر؟ يعني في حالتين يعني يعتبروا آآ مركزيين في الموضوع هذا. واحدة الأولى هي عبارة عن ممرضة سنها حوالي 45 سنة 46، وكانت مخلفة طفل عمره حوالي 16 سنة. آآ والطفل هذا في سنة ال17 أو 18 كان عمره 16 سنة، وكانت مخلفاه بطريقة الزراعة، لأنها بتقدرش تخلف طبيعي، فما كانش عندها غيره. شاب 16 سنة اسمه خليل، ففي سنة ال18 2018 كان عمره 16 سنة، فكان في فترة حرب في سنة ال18. ابنها الشاب هذا أو الطفل طلع يجيب شغلة من البقالة، إجا صاروخ ضربه هو وكمان أظن مجموعة من أصحابه واستشهد. فهي جابته من 16 سنة وكانت بتخلفش وما عندهاش غيره واستشهد. تمام. رجعت تاني بدون خلفة. اجتنا، لا هي مش اجتنا، هذا الكلام في سنة ال 18. في سنة ال 19 أو 20 وزارة الصحة اتصلوا بينا وقالوا هاي الست بدها تخدموها. تمام، انتوا مركز كبير واسمكم كبير وبدنا تساعدونا فيها. قلنا لهم مرحبا بكم. ام خليل سمعنا عنها في الاعلام وشفنا قصصها، الست مشهوره كتير اسمها نجوى حماده. فحتى إن وزاره الصحه عملت مؤتمر صحفي وندهونا، ويعني كان احتفال يعني انه عشان تبدا تحاول معنا الشغل هذا. آه،
عملنا لها عمليتين زراعة. في كل عملية كنا نطلّع بويضات تكوّن لها في الآخر 3 أجنة، مش عارف عمليتين أو 3. ما بيطلع لك مثلًا في كل عملية 2، 3 بويضات بتكوّن جنين، جمّدناه، بتكوّن جنين تاني 3 أجنة اتجمّدوا وكنا كتير مبسوطين فيهم. ليش؟ لأنها كان عمرها داخل على ال47 على ال46، 47، ويعني الشيء هذا آخر شيء في مبايضها، فيش تاني، يعني غالبًا آخر شيء. آآ جمّدنا الأجنة وانبسطنا كتير على أساس إنه نرجعهم لها. في الوقت هذا إجاها دعوة من قطر عن طريق برضه وزارة الصحة إنها تاخد فرصة هناك، فقلنا خلاص خلّيها تروح تاخد فرصتها، وإحنا عندنا أجنتها موجودة يعني محفوظة إلها مجمّدين. راحت أظني سنة يمكن 22 و23 عملت 3 محاولات ولا بويضة طلعوا. تمام؟ آخر محاولة كانت قبل الحرب بشهرين 3. بدأت الحرب، عرفت إني أنا في قطر كلمتني، آآ يا دكتور بهاء، أنا في قطر عملت كذا عملية وكلهم فشلوا وما فيش ولا بويضة ولا جنين اتكوّن. قلنا لها طيب هلّأ أنتِ بدِّك الأجنة تبعتِك. آآ تمام. آآ الأجنة للأسف فُقدوا، انضربوا بقذيفة دبابة. الحاويات اللي فيها الأجنة آآ اتبخّر الغاز، ومتى ما اتبخّر الغاز بتسيح، بتصير في درجة الحرارة العادية بيسيحوا فبيموتوا الأجنة. آآ وقبل هذا من القذيفة، وقبل القذيفة الحقيقة كان الغاز بيتناقص، وكانت الجيش والصليب الأحمر والمؤسسات الدولية وحقوق الإنسان يعني مش قادرين يساعدونا، والجيش طبعًا يقول لك لأ ما فيش ممنوع كذا. آآ فللأسف هذا الوضع يا نجوى، أملك لا رغبة. الست صراحة كانت رائعة، يعني استجابتها كانت فيها يعني جانب من قوة الشخصية وقوة الإيمان وهيك، وسلّمت بالموضوع. وحتى قناة الجزيرة ووكالة أنباء رويتر يعني عملوا معايا حديث لقاء، وكذلك يعني طلبوا مني يعني يسمعوا منها، فحكت مع قناة الجزيرة وحكت مع رويترز، وأظني الجزيرة English كمان والحرة. والست يعني طبعًا ربنا أكرمها بصبر وبإرادة قوية وإيمان قوي، وبالتالي يعني تحمّلت هاي الصدمة، لأنه هدول ال3 أجنة ما لهاش غيرهم. كيف استشهد ابنها، هدول كمان يستشهد. وهي بقى دخلت على مرحلة إنه فيش بويضات أخرى. فهذه حالة كانت يعني متميزة جدًا، جدًا، جدًا. في حالة تانية آآ كانت مباشرةً قبل الحرب تم الحمل عندها، يعني عملت زراعة وحملت. ففي الحرب آآ مع بداية الحرب كان عمر الحمل يمكن حوالي شهر ونص. بعدين لمّا صار الحمل شهرين ونص أو 3 شهور صار آآ يعني قصف شديد جدًا، جدًا حواليها، وطبعًا صار في توتر وخوف شديد وانهيارات ضرب غير عادي و فأجهضت. تمام. وكلمتنا ونفس الإشي، بس هذه سنها صغير ففرصتها كويسة. الحالات التانية بقى اللي هم اللي عندهم سرطان وال الخصيتين يعني يعتبروا انتهوا كمصنع إنتاج،
نطف، فبالتالي هذه الحالات كل الحيوانية تبعتهم في المخزنة راحت. وكذلك الحالات اللي هي اللي عندهم بويضات مش مخصبة أو حتى مخصبة وزي نجوى يعني مبيضهم يعني في النهاية، هدول برضو يعني فرصتهم في المستقبل تقريبا صفر. فهدول القصتين الموجودين. ممكن تشاركني أكتر؟ أنت اخترت قصتين مركزيات سميتهم، فهمت يعني، بس ذكرتهم فهمت ليه اخترتهم كقصص مركزية بتعبر عن كتير حالات، بس ممكن كمان تشاركنا بروفايلات ناس أكتر فعليا اليوم، مش بالضرورة أنهم تواصلوا معك، بس شو بتتخيل عنهم؟ مم، طبعا هو يعني هم تواصلوا معايا. فكلهم يعني في منهم مثلا طيب يا دكتور انت كيف حتعوضنا والكلام هذا كله. فطبعا يعني الرد طبعا للأسف بيكون يعني سلبي، بس احنا برضو بنحاول يعني بنشوف بنتصل بمؤسسات آه، خيرية على أساس إنه يصير في نوع من التعويض. هم لو أخذوا $10,000 دفعوا لكل واحد مش حتعوضهم بإشي، مش حتكون يعني إلها قيمة جنب البويضات اللي راحت. أما الحالات التانية يعني عندك أكتر أكتر مشكلة هي المشكلة المادية الحقيقة. لأنه اللي عندهم كانسر يمكن 10 20، اللي عمرهم اللي عندهم بويضاتهم فيل على الآخر برضه يمكن مثلا 100 هيك إشي. أما الآلاف التانية من 4000 هدول أغلبهم اللي هم إمكانياتهم مادية، يعني عشان يعملوا عملية الزراعة اللي خصبوا فيها واللي جمدوا فيها يعني دبروا إمكان الفلوس بكل صعوبة، وبالتالي عشان يقدر يحاول تاني فبالتالي هذه الكارثة لهم كارثة مادية أوكي. الأغلبيين. دكتور، بقدر أسألك سؤال تقيل شوي؟ هل في إشي كان ممكن تعملوه عشان تحموا الأجنة هلا وانت هيك بعد يعني وقت ومراجعات كتيرة؟ هل في شيء أو جهد ما كان لازم ينعمل بشكل أفضل أو كان لازم تعملوه عشان تحموا الأجنة؟ شوف يعني أول شيء يعني أنا لما طلعت من بيتي مثلا نبدأ أنا وزوجتي طلعنا بالأواعي اللي علينا وما غيار واحد، تمام. والكلام هذا من سنة ونص ولليوم يعني ما قدرنا نوصل لمكان تاني، تمام، لا لبيتنا ولا للمركز. ف فهل مثلا مفروض يعني كنت آخد معايا التنكات هذه؟ طب أنا ما يعني الحرب كانت لا توصف كنا عارفينها، فاللي قدر يطلع الهدوم اللي عليه كان هذا إنجاز. هذا بالنسبة لي. هلا مدير المختبر آه يعني أنا لما طلعت بعدت، أما مدير مختبر الأجنة بيته كان قريب من المركز، تمام. فكان كل أسبوع أو كل كم من يوم يروح على المركز في وسط الطخ الخبط ويفحص كمية السائل النيتروجين السائل، تمام. وهذا الحقيقة مش مطلوب منه. ليش؟ لأنه مخاطرة شديدة تحت القصف. ف آه، فلما كان يفحص لقى إنه التنكين بنقصوا، فإجت له فكرة، قال بحط كل النيتروجين هذا في تنك واحد. فهذه خطوة إيجابية، حطها في تنك واحد ونقل كل الأجنة اللي حطها كل الأجنة في التنك هذا يعني فضة. فبالتالي صار مستوى النيتروجين السائل عالي، تمام. هلقيتها واستمر بعد كده يتواصل مع المؤسسات الخيرية، الصليب الأحمر إلخ إلخ، وكل يقول حتى لدرجة إنه كان يتواصل مع مصانع أو يعني ورش اللي هي اللي عندها نيتروجين سائل، فوجد كمية انصراف.
طب يا صليب أحمر الكمية هذه بس انقلوها لي ل ل لل للمركز، بس ادونا فرصة من التنسيق إنه تيجي بعربية إسعاف للمركز عشان نزود، ولا يمكن انسى قالوا لي. هذه الشغلة التانية. الشغلة التالتة إنه قبل ما كل النيتروجين ضل يعني مغطي العينات، تمام؟ لغاية ما للعلم هو المركز إجا عليه قذيفتين، قذيفة على مختبر الأجنة اللي فيه الأجنة المجمدة، وقذيفة على المختبر العام، وكأنه صراحة بترفع عندي مستوى الشك جدا جدا للاستهداف. يعني المركز ما جوش عليه ولا قذيفة إلا واحدة على مختبر الأجنة، وواحدة على مختبر الهرمونات، يعني المختبرات هي المستهدفة. فبالتالي معروف إنه الأجنة المجمدة موجودة في مختبرات، فبالتالي يعني الشك في إنه هذا الشيء مستهدف صراحة عالي. بقدرش أحلف، بقدرش أحلف ليش؟ لأنه هذا دليل بس غير مباشر، تمام؟ في أوكرانيا كل اللي عملوه المراكز المشابهة إنه ببساطة جدا رفعوا سماعة التليفون، كلموا الصليب الأحمر، وقفوا الحرب عشانهم في منطقة معينة، جابوا سيارات إسعاف نقلت كل الأجنة المجمدة من أوكرانيا لا بولندا أو لبسروين أو كذا، وقفوا الحرب كلها عشانهم. إحنا يعني طلبنا 100 طلب إنه بس يعني تستمر الحرب، بس إنه يقولوا لنا الحاجات كذا فيش. فيعني إيش كان أكتر من هيك ممكن ينعمل؟ ما أظنش إنه كان، بالذات إنه مدير المختبر يعني غامر جدا بحياته عشان هذا الموضوع. طب لفتني وانت بتحكي قصة الست نجوى انه ابنها استشهد وبعدين استشهدت الأجنة. طيب مش مألوف انه حدا يحكي استشهد الجنين. آه، طبعا يعني أنا أول مرة أستعمل التعبير هذا يعني، بس هي نوع من آه، الصورة شعرية. الابن استشهد والأجنة استشهدوا، هي قصدي يعني. أما ما أظنش إن هي لها علاقة بالاستشهاد، والله أعلم عند ربنا إيش هم يعني. لا انا مش بتحليلها، بس بسألك على واقعها ذات يعني بالعكس استخدامك بالسياق اللي عم نحكي عنه هو بسياق الشهادة بعموم المجتمع الفلسطيني نفسها بتقعد عليها، يعني بتنطبق عليها. بس كمان بالنسبة للست نجوى هي كانت تتعامل أو الناس بتتعامل مع الأجنة اللي موجودة عندك على إنها يعني أرواح، هي على تواصل معها أو على علاقة معها كأنها أرواح. أم، يعني هذا يعني عند الأب والأم عند الآباء والأمهات طبعا هذه أرواح بالنسبة له، هذا ابني. يعني أنا وأنا برجع الجنين المريضة بتقول لي خلي بالك من أولادي، أولادي تستعجلش، أولادي في إيدك، مش عارف إيش. فهذه نظرة الأب والأم صراحة. وهي الفاينل، نظرة الأب والأم هي الفاينل، إنه ما فيش بيقولوش بويضاتي ولا أجنتي، بيقولوا أولادي. أوه. آه هي ولذلك هي مؤثرة. دكتور أنا بدي أترك لك المايك، إحنا في تقارب نترك مساحة مفتوحة لكل ضيف يأكد ينفي يضيف يستطرد اللي بدك إياه، فممنون لك على هذا الحوار وهي مساحتك. مهم. آم، يعني إذا إذا بدي أحكي ممكن أحكي حاجة طريفة حصلت. آه، كان عندنا واحد وزوجته بده يعمل زراعة، وهو ابن واحد مهم في البلد. فالرجال آه، بيشك في كل حاجة. يعني طب يا عمي بهاء الغلاييني اسأل عنه، الفلان اللي بيشتغلوا هذا سمعة المركز. طيب أنا بثق فيكم بالكامل،
وأنا عشان هيك جيت عندكم وإلخ. لكن أنا مش قادر أستوعب إنه نرجع لكلمة أولادي، بس إنه أولادي يكونوا في المختبر. ممكن أي حاجة تحصل لهم، أي لص يخش، أي موظف كذا يعمل في الصحن تبعهم، يغير يعمل. هو كان قلقان من ناحية اللي هو الاختلاط، وضل يمكن سنة يروح يغيب شوية ويرجع لي. بدي أعمل زراعة بس أنا مش قادر أتحمل الموقف. كيف هرتاح نفسيا؟ أنا مش مرتاح بالمرة للأحداث والسيناريو تبع أولادي كيف يكونوا في المختبر، وممكن أي حد من العاملين يعمل كذا. في الآخر قلت له اسمع، أنا عندي 3 حضانات، عندي 3 حضانات. فأول شيء هندخلك أنت في العملية، تحضرها ونلبسك وتشوف بويضات زوجتك وين رايحة، وتشوف الحيوان المنوي وين رايح. كل الخطوات هتتم قدام عينيك. وبعد كده هخصص حضانة إلك أنت لوحدك، وهتجيب أنت قفل ولوك زي لوكر ونسكر لك الحضانة هذه لمدة 3 4 5 أيام اللي أولادك موجودين عندنا. شايف؟ برضه راح غاب فترة ورجع واقتنع بالفكرة، وفعلا سكرنا الحضانة هذه، خصصناها لإله 4 5 أيام مغلقة بالقفل. هو بس اللي بيفتح القفل، واو. بيجي هو بيفتح القفل بيدي ويخلي الفني يشتغل قدامه، يعني الطبق تبعه وتبع مرته لحالهم في الحضانة هذه. الحضانتين التانيين فيها بقية الأطباق، بقية الشعب. بقية بالضبط. الرجال صراحة أنا حبيته. الرجال هو يعني تحس إنه لطيف هو، و... ويعني بيحكي بطريقة مؤدبة جدا، ولكن خلص سبحان الله الشك عنده هو الأساس. 100% شاكك في كل حاجة. فالطريقة نفعت الحمد لله، وحملت مرته وخلفت وأفرجنا عن الحضانة، شلنا القفل تبعه وقدنا له. بس يا دكتور فهذه مش يعني لازم كان نحكي هذا الحل احنا للناس هلا، كل واحد بصير بده حضانته صحيح. صحيح. وبدك اللي بده تلحق حضانته بعدين. بده يدفع زيادة. طبعا غرمناه يعني دفع لازم اقل زيادة. واجب، ما هو آه مسؤول كمان يعني. بالضبط. كان كل ما يجي أقعد أضحك صراحة، لأنه كانت طريقته كتير يعني لطيفة بس كلها شك، وكان يحكي هيك بصراحة بوضوح يعني. فكنت مش كنت بعرفش ليش كل ما أشوفه يتحدث كنت أقعد أضحك. فكنت أقضي وقت يعني فاني معه. فهذه بختم فيها القصة. شكرا يا دكتور، يعطيك الف عافية، وشكرا لك على هذا الحوار، الله ممنون يعافيك. لك.